ملكيلها هوتيلك جولدن يوسف هيبه حاج عبدي ايا مدحوينها الصوماليلان كوبوغاديي اسكو شاردين تو دوان كو سميه حمنا كميدا قوليسا وسيردا يوسف حاج عبدي ايا سيقارا وحاو سودوية وسيركا وسارادا دين تي وقافتا شيق عبدالرساق حسين علي يسيدو كلا وسيركا وسارادا بيها علي مريحان وحاونو مدحوينها الصوماليلان وقوبا غاين دور الشادة مدحتويدا الصوماليلان اي كو قمسون تو وقت قو دي واسيدو هذا القول لغاية ارنغا سمحبي ورتو في عانتي انو سكو شاندين لسامعيو حيل كونو دي واسكو بيدل مرور بلي اسكو بيدلو مدحوينو سفي عمبو السامعي ان اسكو شاندين تا او شاندين ووحرم مرابا مركا وحا ان شاء الله بيدن الكريم رقالة دورتي إني يجونا حلقة كسيقاران حلكون ويسوديبس إنتي مدحون وشوجنا وحياة ربنا أهور مرة ذلك اللي قسمي إن بعكتي بفرسي دولار كا إن تكدي بربرا لفري إن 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 حريد بدن أو ده إنترناشر يا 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 يولا كاري أو دون شير أو مهم كاري marka aanu xaqiiqahan uun bogaadinay madaxweynaha sidan uu kala bedelay waana loo baahan yahay mar walba in la kala bedelo oo daan qofku meesha uu iska fadhiyo in gobolada wixii gaar ahaan gobolada bariga inuu xoogga saaro in xagga biyaha tacliinta iyo waxqabadkii kale loo qaban karayo gaar ahaan dadka masaakiinta barakacayaasha أتمنى تكون دبي تسيني هاي وبيا حوك سارو أنا قام بالجينة يا مدحونا وده عيرك أبو ودمي أنت كاردي وهم كبر أي عيرك أبو شن ساعات لو خلاص عنا هاي مدحونا دورشة دمنا دي طبعا استقوم بانو ملينا يا دي نصون عنا هاي إن دورشة أنا أنا قام كلا ترين لها إن ينكر سيملا سمينه دورشة هكلو oo in si ay doorashadu tii quruxda badnayd uu imika sameeyay baarlamaanka iyo deegaanka ee geesida geesinimada leh uu galay taana ha u galo aad waxaan soo dhaweynayaa golaha cusub imika uu magacaabay sheekh albani iyo yacni cali mareexaan oo aan garanayo yaan aad u soo dhaweynayaa waana wasiiro fiican نمن دلي يارين وكشرة أحمد قني ستار تي في هرقيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كلية كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان